عندك صدر فرخة؟ تعالى اقولك هنعمل احلى كفتة مشوية في الفرن تحفة جدا، وهتديكي كمية كبيرة جدا وحاجة كده عظمة ما شاء الله جامدة جدا، مع طماطماية وقرن فلفل مشوي. الله الله الله، مع رغيف كده ابيض او رغيف بلدي او شوية رز زي ما تحبوا. هنعمل حاجة حلوة جدا بطعم خطير جدا من صدر فرخة واحد، هنعمل كمية كبيرة. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. اول حاجة عندي صدر فرخ. الفراخ الايام دي رخيصة وحلوة. هنجيب صدر كده ونغسله غسلة حلوة. تمام. انا كنت مجمداه في الفريزر عشان اعرف اقطعه زي ما انا عايزة. تمام. انا هقطعه شرايح كده، تقطعيه مكعبات، اي حاجة، علشان احنا لسه هنستخدمه ونحطه في الكبة علشان نفرمه. تمام. هقطعه كده مكعبات عشان يبقى سهل معايا ان انا افرمه في الكبة. تمام. طبعا بعد ما نقطعه التقطيعة اللي احنا عايزينها، برضو هنغسله غسلة حلوة وننقعه شوية في مية وملح وليمون وسكر. تمام. وهنقطع بقى الكمية بتاعت الصدر كله، وهنرجع ننقعها في شوية المية، وبعد كده هقول لكم هنعمل ايه. بعد ما قطعت الفراخ بقى هسيبها تتنقع شوية في المية اللي قلنا عليها، ونبتدي نحضر الطريقة بتاعتنا. عندي بصلاية كبيرة حلوة كده مقطعة مكعبات، وقرن فلفل أخضر، وقرن فلفل أحمر، وقرن فلفل أصفر، ألوان كده. تمام. عندي التوابل بقى معلقة كبيرة من كل حاجة: بصل بودر، توم بودر، فلفل أسود، مرق الدجاج، بابريكا، معلقة من بهارات الكفتة المشوية. تمام. عندي هنا كيس كفتة الحتي دي، لو عندك تمام، عايزة تستخدميها تمام، مش عايزة هنكتفي بالتوابل اللي احنا هنحطها، بس دي بتدي طعم الكفتة في حتة تانية جدا. تمام. هنا بقى جبت الكبة وهنزل بالبصل والفلفل الألوان واضربه ضربة حلوة كده علشان يبقى ناعم معايا. تمام. هديله ضربة حلوة كده. هنا كنت ضربته البصل مع الفلفل الالوان ضربة حلوة، بس للاسف كان التصوير مش حلو معايا وما كنتش واخدة بالي. تمام. بعد كده هنزل بالفراخ على طول برضو على البصل، بعد بقى ما صفيتها حلو وبعد ما غسلتها. هنزل على البصل كده، وهنزل بالتوابل بتاعتي كلها. تمام. وهبتدي برضو انزل بكيس كفتة الحاتي اللي انا جايباه، مش موجود. تمام. هنكتفي زي ما قلنا بالتوابل بتاعتنا بس، وهضرب كل الكلام ده حلو في بعضه ضربة حلوة جدا. هنا بقى كنت لسه هضربها ضربة ناعمة كمان، ابتديت ان التصوير يتعدل شوية. خلاص بعد ما ضربت التوابل هنزل بمعلقة كبيرة من البيكنج باودر. البيكنج باودر ما بيخليش الكفتة بتاعتي تكش معايا. تمام. خلاص ضربتهم ضربة حلوة. هبتدي بقى انزل بيهم كده في طبق او في صينية. تمام. هنزل بالكفتة بتاعتي كلها، وهقول لكم هنستخدمها ازاي. هتلاقيها فيها سن التلزيق. ما تقلقيش خالص، احنا حطينا البصل والفلفل، ما عصرناش المية بتاعته. ما تقلقيش خالص، هتحسيها ناعمة برضو، ما تقلقيش. هنا عندي طبق فيه حبة زيت، وده اللي هيخلي الدنيا معايا مظبوطة جدا. جبت الصينية بتاعتي وحضرتها. الصينية بتاعتي ناشفة جدا، ما فيهاش اي مادة دهنية. تمام. عندي بقى الكفتة وحبة الزيت، هبل ايدي كده. تمام. صوابع ايديا كده، وهبل كف ايديا بحبة زيت كده، وهبتدي اخد حتة الكفتة علشان ما تلزقش معايا وانا بصبحها. تمام. وهتطلع زي الفل، لا صفينا بقى مية ولا اي حاجة. وهنبتدي كده اهو نشكلها ونصبحها زي ما احنا عايزين. تمام. ولا سيخ ولا اي حاجة، بتطلع زي الفل. هنا بقى ابتديت خلاص اصبح. هعمل بقى واحطها في الصينيه، ارصها كده في الصينيه. عايزه اقول لكم صدر الفرخه ده هيعمل لي كميه كبيره حلوه قوي ما شاء الله. بصوا، عمل صينيه كبيره مليانه كفته. تمام. ولسه كمان عندي كفته تاني لسه هعملها في صينيه تاني، يعني عملت صينيه كبيره، وهيديني كمان صينيه كده قد صينيه صغنونه كده وسط
هنعمل بيها الكفتة بتاعتنا. هنا بعد ما خلاص رصيت الكفتة رصة حلوة، عندي بقى طماطم كده، قسمة الطماطماية أربع تربع، تمام، مع كام قرن شطة كده حراق، يا سلام جامد جدا. عايزة أقول لكم الطريقة دي بتدي طعم جامد جدا للكفتة. وهبتدي كده أحطها ما بين صوابع الكفتة الفلفل والطماطم، وأدخلها بقى على فرن درجة حرارة 200 علشان تستوي. وشموا الريحة بقى وذوقوا الطعم والجمال، حاجة كده اللهم بارك. بصدر فرخة واحد عملنا الجمال ده كله في عشوة بالليل مع سندوتش كده شوية طحينة، حاجة كده جامدة جدا أحسن من الحر والطبيخ والكلام ده كله. بصوا بقى هنا بعد ما استوت، بسم الله ما شاء الله، من تحت مستوية حلوة جدا، من فوق متحمرة ومشوية حلوة جدا، والطماطم والفلفل عندي زي الفل. في رغيف أبيض زي ما اتفقنا كده، معلش هي سخنة جدا. وهتجيبي بقى صوابع الكفتة مع الطماطماية، وهتبتدي ان انتي، هي سخنة حقكوا عليا، بس بصوا مفرغة ومش مكتومة وحاجة كده اللهم بارك، مع الطماطماية بقى كده وقرن الفلفل الحراق المشوي، شوية طحينة، وكله بألف هنا. جربوا الطريقة دي هتعجبكم إن شاء الله. تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وربنا يديمها علينا نعمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.